السلام عليكم البنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ شخباركم؟ بخير؟ كدايرين مع الصحيحه؟ اليوم ان شاء الله جبت لكم واحد الوصفه ديال الكحبه اللي هو السعال. غزاله البنات هاد الوصفه هادي انا دائما كنديرها اكثر في هاد الوقيته ديال البرد. مقادير هما كاس ديال الحليب فايض غراف كبير، معلقه صغيره ديال السكينجبير، معلقه صغيره ديال الصانوج مطحون دوزته في الفران قبل، ومعلقه صغيره ديال العسل. كنبداو على بركه الله. كندير البنات كنخلطوهم وكنشربوهم من الليل عاد كنعسو. كنبغيو نعسو، خاصيه كتبغي تشربيها وتغطاي مزيان على البرد.